المقدمة: الموت حقيقة حتمية سوف يعيشها الخلق أجمعين. سورة آل عمران، الآية 185. لكل نفس ذائقة الموت. لقد وضع الله تعالى في الدنيا أشياء كثيرة لتذكير البشرية بهذه الحقيقة، ومن هذه العلامات وفاة أحد الأحباء. إن فقدان أحد الأحباء هو بلا شك موقف محزن للغاية، ولا يمكن لأحد أن يفهم تأثيره على حياة الإنسان إلا من عاشه. لقد وضع الإسلام طريقة للتعامل مع كل أمر، لذلك سيناقش هذا الكتاب بعض الطرق التي يمكن أن تساعد المرء في التعامل مع فقدان أحد الأحباء. إن العمل بهذه التعاليم سيساعد المسلم على تحقيق الأخلاق النبيلة. وفقاً للحديث الموجود في جامع الترمذي رقم 2003، نصح النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم بأن أثقل شيء في ميزان يوم القيامة هو الأخلاق النبيلة. إنها إحدى صفات النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم، والتي أثنى عليها الله تعالى في سورة القلم الآية 4 من القرآن الكريم: وإنك لعلى خلق عظيم. لذلك فإن من الواجب على جميع المسلمين أن يتعلموا ويعملوا بتعاليم القرآن الكريم وسنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم ليصلوا إلى الأخلاق الحميدة. فقدان أحد الأحباء إن الصبر من أصعب الصفات التي يجب أن يتحلى بها الإنسان عند فقدان أحد الأحباء، ولكن هذا الأمر أكد عليه الإسلام في جميع تعاليمه. ولا بد أن يفهم الإنسان أن عدم الصبر لن يغير التاريخ، فما حدث لا يمكن أن يتغير بسلوك الإنسان. فالإنسان الذي فقد أحد أحبائه سوف يعاني من هذه الخسارة، سواء كان صبوراً أو غير صبور. وإذا كان غير صبور فسوف يفقد أحباءه ويخسر المكافأة التي لا تعد ولا تحصى والتي تأتي مع الصبر. سورة الزمر الآية 10: إنما يوفي الصابرون أجرهم بغير حساب. بالإضافة إلى ذلك، قد يغضبون الله تعالى بتصرفاتهم، في حين أن الشخص إذا صبر فسوف يعاني من موت أحبائه، ولكنه سيحصل أيضاً على مكافأة لا تحصى. وعلى أي حال، فإن الشخص سوف يعاني من موت أحد أحبائه، ولكن يجب عليه اختيار الطريق الذي يسلكه، طريق المكافأة أو طريق الشقاء. وهذا مرتبط بحديث موجود في صحيح مسلم رقم 7500، والذي ينصح بأن كل حالة للمؤمن يمكن أن تؤدي إلى النعم. إذا أظهر المرء الصبر في الشدة والشكر في أوقات الرخاء، فسوف يكون محاطاً دائماً بنعم الله تعالى. بالإضافة إلى ذلك، يجب على المرء أن يتذكر دائماً حديث النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم الموجود في صحيح البخاري رقم 6424، وهو ينصح بأن من يصبر في سبيل الله تعالى على فقدان أحد أحبائه لن يكون جزاؤه إلا الجنة. على الرغم من أن مواجهة فقدان أحد الأحباء أمر صعب للغاية، إلا أنه يجب على المرء أن يتذكر دائما أن الله تعالى لا يحمل أحدا أكثر مما يستطيع تحمله. سورة البقرة الآية 286: لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. الموت حقيقة ثابتة في وقت محدد لكل إنسان، ولا يمكن تأجيله أو تعجيله. وفهم هذه الحقيقة قد يساعد المرء على قبول حقيقة مفادها أن موت أحبائه في وقت محدد كان أمراً لا مفر منه. سورة آل عمران الآية 145: وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتاباً مكتوبا. لذلك فإن إظهار عدم الصبر على أمر لم يكن قابلاً للتغيير لا معنى له ولن ينفع أحداً أبداً. وهناك أمر آخر يشجع الإنسان على الصبر، وهو أن يدرك أن من يحبه قد انتقل إلى شيء أفضل بكثير من هذه الدنيا الفانية. نعم، لا يستطيع الإنسان أن يضمن من سيدخل الجنة أو النار، ولكن من تعاليم الإسلام أن يكون لديه دائما أمل في رحمة الله ومغفرته اللامتناهية. سورة الزمر الآية 53: يا قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعاً. إن الإنسان لا يملك في واقع الأمر أن يحصر رحمة الله تعالى ومغفرته اللامحدودة في أحد، ولذلك ينبغي للإنسان أن يأمل دائما أن يغفر الله تعالى لحبيبه ويدخله الجنة يوم القيامة،
ولذلك ينبغي للإنسان أن يتأمل في مصاعب الدنيا ويفرح بنجاة حبيبها منها وصولها إلى رحمة الله تعالى، وهذا لموقفي ظهر جليا فيمن مات في صقرة، فللشك أنك للأطفال سدخلون لجنن مبشرة، وهذا ما يكدها كثير من المواضع، مثل الحديث الموجود في صحيح البخاري رقم 7047. ومن المهم أن نلاحظ أنه كما ورد في الحديث الموجود في صحيح البخاري رقم 1302، فإن الصبر الحقيقي يظهر في المصيبة، أي منذ بداية المصيبة فصاعدا، فقبول حقيقة فقدان الحبيب مع مرور الوقت أمر يحدث مع الجميع، وهذا هو القبول وليس للصبر لحق. ومن المهم أن نعالج مفهوما خاطئا شائعا في الإسلام. يعتقد البعض أنه لا يجوز البكاء على الميت، وهذا غير صحيح، فقد بكى النبي صلى الله عليه وسلم في مناسبات كثيرة عند موت أحد، مثل بكائه عند موت ابنه إبراهيم رضي الله عنه، وقد ثبت ذلك في حديث في سنن أبي داود برقم 3126. إن البكاء على الميت من الرحمة التي وضعها الله تعالى في قلوب عباده، ولا يرحم الله تعالى إلا من يرحم الناس، وقد أشار إلى ذلك النبي صلى الله عليه وسلم في حديث في صحيح البخاري برقم 1284. وفي نفس الحديث المذكور صراحة أن النبي صلى الله عليه وسلم بكى على حفيده المتوفى. وقد بكى النبي صلى الله عليه وسلم أيضا عندما قارب أحد أصحابه رضي الله عنه الموت، ونصح بذلك صراحة في هذا الحديث الموجود في صحيح مسلم رقم 2137، بأن الإنسان لا يعاقب على البكاء على موت أحد أو الحزن الذي يشعر به في قلبه، ولكن قد يتعرض للعقاب إذا نطق بكلمات تظهر عدم صبره على قضاء الله تعالى. ومن الواضح أن الشعور بالحزن في القلب أو ظرف الدموع ليس محرما في الإسلام، والأشياء المحرمة هي النحيب وإظهار عدم الصبر بالكلام أو الفعل، مثل تمزيق الثياب حزنا. وهناك تحذيرات شديدة ضد أولئك الذين يفعلون ذلك، لذلك يجب على المرء تجنب هذه الأفعال بأي ثمن. لا يعاقب الشخص على التصرف بهذه الطريقة فحسب، بل إذا رغب الميت وأمر الآخرين بذلك عند وفاته فسوف يحاسب أيضا، ولكن إذا لم يرغب الميت في ذلك فهو بريء من أي مساءلة. وقد ثبت ذلك في حديث في جامع الترمذي برقم 1006. ومن البديهي أن الله تعالى لا يعاقب أحدا بسبب فعل غيره إذا لم ينصحه بذلك. ومن الأمور الأخرى التي قد تساعد على ذلك الدعاء إلى الله تعالى، فينبغي للإنسان أن يدعو الله تعالى ويطلب منه الصبر على مصيبته حتى يجني جزاء لا يحصى. سورة البقرة الآيتان 156 و 157. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إن لله وإن إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. وقد أوصى النبي محمد صلى الله عليه وسلم في حديث موجود في سنن ابن ماجه رقم 1447 بالاستغفار للنفس والميت وطلب الله تعالى أن يبدلهما خيرا، وهذا الخير يشمل رحمة الله تعالى في الدارين. كما ينبغي للإنسان أن يدعو للميت ما أمكنه، فقد ثبت من القرآن الكريم وحديث النبي محمد صلى الله عليه وسلم أن ذلك ينفعه. سورة إبراهيم الآية 41. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. وسورة الحشر 59 الآية 10. قائلين ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. وأخيرا فقد ذكر النبي محمد صلى الله عليه وسلم في أحاديث محددة مثل حديث سنن أبي داود رقم 2880 أن دعاء الولد لأبيه المتوفى مستجاب. ومن الأمور الأخرى التي تساعد على تقوية إيمان المسلم عندما يرحل أحد أحبائه عن الدنيا أن يغفر له المتوفى بصدق أي خطأ ارتكبه المتوفى بحقه، وهذا يؤدي إلى فتح أبواب الرحمة والمغفرة للمتوفي، لأن الله تعالى يغفر لمن يغفر لغيره من أجله. سورة النور الآية 22. وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم. عندما يتبنى المرء هذا الموقف
نأمل أن يمنحه الله تعالى القوة للتعامل مع خسارته بطريقة تكسبه مكافآت لا تعد ولا تحصى. وبالمثل يجب على المرء أن يشجع الآخرين الذين ظلمهم المتوفى على مسامحتهم أيضا قبل حلول يوم القيامة، نظرا لأن اليوم الأخير هو يوم العدالة، فسوف يصحح الله تعالى جميع الأخطاء. لذلك إذا لم يحصل الشخص الذي ظلم شخصا آخر على المغفرة من ضحيته، فسوف يضطر إلى تسليم أعماله الصالحة إلى ضحيته، وإذا لزم الأمر يأخذ خطاياه حتى يتم إقامة العدل. قد يؤدي هذا إلى رمي الظالم في الجحيم، وقد تم تحذير ذلك في حديث موجود في صحيح مسلم رقم 6579. يمكن للمرء ويجب عليه سداد أي ديون تركها أحباؤه وراءهم، لأن هذه أيضا قضية مهمة سيتم تناولها يوم القيامة. الجميع يدركون مرتبة الشهادة، ولكن حتى ديونهم لن تغفر حتى يتم تسويتها، وقد ثبت هذا في حديث موجود في صحيح مسلم رقم 4880. كما ينبغي للمسلم أن ينال مزيدا من البركات وعون الله تعالى من خلال المساعدة في ترتيبات الجنازة ورسومها، وهذا لن يؤدي فقط إلى البركات التي ستقوي المسلم في لحظة حزنه، بل يعتبر أيضا جزءا مهما من مساعدته على المضي قدما بعد وفاة أحد أحبائه. وهناك أمر آخر يمكن أن يساعد، وهو أداء الأعمال التي ورد أنها تفيد المتوفى. فوفقا لحديث موجود في صحيح البخاري رقم 2770، فإن إعطاء الصدقة نيابة عن المتوفى يفيده. وكما ذكرنا سابقا، فإن الطفل الذي يطلب المغفرة لوالده المتوفى سيفيده، وعندما يتم ذلك بإخلاص فإنه يوفر راحة كبيرة للطفل أيضا. وقد ثبت هذا في حديث موجود في سنن النسائي رقم 3681. أي عمل خيري يفيد الآخرين يتم نيابة عن المتوفى سيفيدهم، لذلك يجب على المسلم أن يسعى جاهدا لأداء هذه الأعمال بغض النظر عن حجمها. لا ينبغي للإنسان أن يعتبر أي عمل صغيرا، لأن الميت سيقدر الأعمال مهما كان حجمها. وأخيرا، هناك شيء يمكن أن يفيد الإنسان الذي فقد أحد أحبائه، وهو التفكير في مصيره. قد لا تكون هذه مهمة ممتعة، ولكنها بلا شك ستفيده في كلا العالمين، لأن مفتاح تغيير شخصية الإنسان نحو الأفضل هو التفكير في الذات. في معظم الحالات لا يفهم المسلمون اللغة العربية، لذا فإن أداء الأعمال الصالحة المرتبطة بها مثل تلاوة القرآن الكريم لا يؤثر في معظم الحالات على تغيير المرء نحو الأفضل. من المهم أن نتعلم من موت الآخرين حتى نتمكن من الاستعداد بشكل صحيح لموتنا. يجب أن نتذكر أنه كما رحل أحباؤنا عن هذا العالم وحدهم، فإنهم سيرحلونهم أيضا. سيتركه أهله وثروته عند قبره، بينما يبقى معه عمله فقط. وقد تأكد هذا في حديث موجود في صحيح مسلم رقم 7424. يجب على الإنسان أن يفكر الآن قبل أن يصل إلى وقت لا ينفعه فيه التفكير في أعماله. سورة الفجر الآية 23. وعرضت جهنم يومئذ يتذكر الإنسان فأن له الذكر.